السلام عليكم ورحمة الله. الترتل وله أسماء عديدة، فمن أسمائه السكوين واللماع والبرق، يختلف باختلاف اللهجات العربية، فهو نوع من أنواع الخرز الورقي اللماع اللي يستخدم في زخرفة وتطريز الألبسة. اليوم حنقوم بعمل تصميم احترافي حنستخدم فيه تقنية أجهزة السكوين، وحنتكلم عن جميع أنواعها وأشكالها وكيفية تصميمها، بحيث تقوم بتصميم أشكال ورسومات محترفة كالصور اللي أمامك في الشاشة. أنا خالد عبد اللطيف، أحد رواد الأعمال في الصين ومؤسس شركة تايلور للمكاين الخياطة والتطريز. خبرتي في هذا المجال أكثر من 15 سنة، ساهمت في فتح أسواق جديدة للعديد من المستوردين، وتربطني بهم علاقة عمل ممتازة وشراكة في جوانب كثيرة، كما أساهم أيضا مع المصانع في الجانب التطويري لأحدث تكنولوجيا الخياطة والتطريز، وتطوير منتجات جديدة تتوائم مع متطلبات العديد من الأسواق العربية والعالمية. حياكم الله من جديد. إذا كنت أول مرة تتابعنا، فهذه السلسلة تعليمية لمصممي الأزياء للاحتراف في مجال التطريز، بداية من تعلم طريقة تصميم المطرزات بالكمبيوتر حتى التعرف على الأدوات والمعدات اللي تحتاجها في تنفيذ مشروعاتك. فإذا أنت مش مشترك في القناة بعد، اضغط على زر الاشتراك وفعل زر الجرس عشان يوصلك جديدنا أول بأول، وتابعنا على صفحاتنا في مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد في تكنولوجيا ماكينات الخياطة والتطريز. يأتي السكوين بعدة أنماط وأشكال، فمنها اللماع والشفاف والملون، ويستخدم في جميع أعمال التطريز على الملابس والحقائب والإكسسوارات. أشهر أحجامها لا يتجاوز حجم الأصبع، وأشهر أشكالها هو الشكل الدائري، ومن أشكاله هو الشكل السداسي وشكل النباتات وأشكال أخرى، فمنها المسطح والمجوف. أما بالنسبة لأنواع أجهزة السكوين، يوجد لدينا أنواع كثيرة، فمنها جهاز السكوين أحادي اللون، وهو عبارة عن جهاز سكوين يحتوي على مجرى وقاذف سكوين وحيد. أما جهاز سكوين ثنائي اللون أو يسمى دبل سكوين، وهو عبارة عن جهاز سكوين يحتوي على مجريين وقاذفين سكوين. جهاز السكوين متعدد الألوان، وهو عبارة عن جهاز سكوين يحتوي على أكثر من فوهة قذف سكوين، ويسمح بالتغيير بين الألوان والأشكال لخلق أشكال جميلة بالسكوين. جهاز السكوين المتحرك، وهو عبارة عن جهاز سكوين ذات مجرى وحيد، ولكنه يتحرك بين كافة إبر الرأس لخلق تموجات وأعمال احترافية. تعتمد هذه التقنية على تغيير تموجات لون الخيط المستخدم في تثبيت السكوين. يمكن أن تعمل على كافة الأحجام والأشكال المتاحة لأجهزة السكوين، من 2 و3 و4 و5 و6 إلى 22 ملم. اليوم حنقوم بتنفيذ قطعة قماش مزخرفة بأكثر من لون سكوين، فخلونا نبدأ مرحلة التصميم. منتجنا هذا اليوم عبارة عن قطعة قماش سيتم رشها بجهاز السكوين متعدد الألوان 4 لون. فقبل التصميم نبدأ برسم خطوط متوازية عن طريق أداة رسم السكوين، ثم القيام بعمل رسم دروينج بشكل سداسي كما هو الحال في الصورة المستوردة في التصميم. نحدد حجم الغرزة على السكوين من خلال خانة سايز، ونحدد المارج يساوي 0.6 ملم. نقوم الآن بتعريف طريقة تعبئة غرزة التطريز على حبة السكوين، ثم سميناها باسم نيو 1، وقمنا بتحديد طريقة التعبئة هذه لكافة غرز السكوين التي سنقوم بها اليوم. بعد أن توصلنا إلى طريقة تعبئة غرزة التطريز على حبة السكوين، يتم استنساخ هذا الخط 13 مرة بإزاحة مقدارها 1.4 ملم، ونقوم الآن بتلوينها كل صف بلون مختلف. ثم نقوم برسم دروينج لتحديد أبعاد وإسقاط الديباجة الواحدة، ثم نقوم باستنساخها بمقدار إزاحة 24.5 ملم نحو محرك الإكس، ثم نقوم بالتحديد على كائنات الرسم، ومن خلال قائمة Other Make Line Custom Spelt نقوم بتقسيم الديباجة بشكل منفصل، ثم نضغط على شريط Edit ثم Object Cut لقص حدود الديباجة الجانبية على اليمين وعلى اليسار. ثم من بعد نقوم بمعايرة الشكل السداسي الخارجي. يتم الآن معايرة الشكل السداسي الخارجي مع حدود غرزة السكوين،
ثم نقوم بإضافة شكل سداسي جديد بإزاحة مقدارها 2.5 ملم، ثم نقوم بتقسيم التصميم مرة أخرى من خلال شريط Edit ونضغط على زر Object Sequence Belt لتقسيم الشكل السداسي. نقوم الآن باستنساخ حد دروينج سداسي داخلي جديد على نفس حجم الصورة التي نقوم بتنفيذها، ثم نقوم بتقسيم الشكل السداسي الجديد بنفس الطريقة السابقة. نقوم الآن بتحديد أول طبقة من الشكل السداسي هذا، ونقوم بتغيير نوع السكوين إلى النوع B الذي سنقوم الآن بتغييره إلى اللون الأزرق. بعدها بنفس الطريقة نقوم بتغيير نوع الطبقة الوسطى إلى النوع A. بعدها بنفس الطريقة أيضا نقوم بتغيير نوع الطبقة الداخلية إلى النوع C، ثم نكرر هذه العملية في تلوين وتحديد أنواع السكوين في بقية أجزاء التصميم بنفس الطريقة السابقة. نقوم الآن باستنساخ الديباجة بالإزاحة إلى X بمقدار 24 ملم الذي هو عرض الديباجة. نقوم بتكرار الرسم للديباجتين أفقيا، عدد مرات الصفوف مرة واحدة، وعدد مرات الأعمدة 10 مرات، والفارق بين كل واحدة والأخرى 48 ملم، وهي مساحة عرض الديباجتين. نقوم الآن بتحديد تسلسل أحداث التصميم عن طريق اللون. الآن نقوم بنسخ الصفوف بتحديد خيار النقل للإكس 0 ملم والواي 16.8 ملم، وتكرار هذه العملية بالضغط على كائن السكوين بالزر الأيمن، ومن بعدها ضغط على زرار Object Comfort Sequin. يمكنك تغيير كل الغرز لنوع سكوين معين لشكل آخر، كما نقوم الآن بتغيير نوع B إلى نوع D. سنقوم الآن بترتيب عمل التصميم على الماكينة والقيام بالتفنيش النهائي للتصميم وإزالة أي عيوب فيه، والتدقيق على تسلسل أحداث التصميم بالكامل، ومراجعة نقاط البداية والنهاية لكل كائن. نقوم الآن بتعديل المهام أو الفانكشن التي ستقوم بها الماكينة عند إرسال كل حبة سكوين. كما تشاهدون في الجزء الأيمن من الشاشة، فهذه هي خانة مهام كل حركة إرسال أمر للماكينة. بعد أن أكملنا هذا التصميم المتقن على الكمبيوتر، خلونا نشوف كيف راح يكون على أرض الواقع في مرحلة التنفيذ. ماكينتنا لهذا اليوم هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر الصناعية ماركة تايلور سينسون. عدد رؤوس التطريز 2 رأس، تأتي ب9 ألوان، مضاف إليها جهاز سكوين متعدد الألوان 4 لون من اليسار، وجهاز قص الليزر من اليمين. عدد رؤوس الأغباني 2 رأس ب6 ألوان. مساحة الفريم 24 في 50 في 75 سنتيمتر. نظام التشغيل هو داهاو D19. سرعة التطريز العادية القصوى 1200 دورة في الدقيقة. نظام تزييت أوتوماتيك. نظام نقل حركة ألوان رقمي. نظام قص خيط ستيبنج موتور. يأتي نظام محرك الفريم XY بأجهزة وموتورات سيرفو موتور. سنستخدم من كل هذه التقنيات تقنية التطريز العادي مع أجهزة السكوين المتعددة الحديثة فقط. نبدأ أولا بشك الخيوط وتركيب شرائح السكوين وشد القماش على الفريم. بعدها نقوم بتحميل التصميم إلى جهاز التحكم. نختار التصميم المطلوب ونحدد أبعاده وأحجامه واتجاهاته. نقوم بعدها باختيار التلوين من خلال تحديد ألوان السكوين A و B و C و D. نثبت نقطة البداية ثم نقوم بتشغيل الماكينة. كما تلاحظون أن جهاز السكوين يوجد به عدة قاذفات ألوان تتحرك حسب التلوينة التي قمنا بها في إعدادات جهاز التحكم. من خلال حركة هذه القاذفات تقوم الأجهزة بإرسال السكوين أسفل الإبرة. بعدها تقوم الإبرة بالغرز والتثبيت للسكوين على القماش. نكون بهذا قد انتهينا من تنفيذ تصميمنا لهذا اليوم. خلونا نشوف ايش المنتجات اللي ممكن نسويها بتقنية السكوين.
ختاما، يمكنكم الطلب والاستفسار عن ماكينات الخياطة والتطريز بالتواصل مع فريق مبيعات شركة تايلور من خلال الأرقام المدرجة أسفل الشاشة. وكذلك يمكنكم شراء برنامج داهاو EM-CAD لتصميم رسومات التطريز من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف. وإذا أعجبكم الفيديو شاركونا بآرائكم واستفساراتكم في التعليقات، بالإضافة إلى متابعة صفحة تايلور في جميع مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد وحديث في تكنولوجيا الخياطة والتطريز. الحكاية كلها إبرة وخيط، ولنا لقاء آخر في الحلقة القادمة.